عيد الميلاد هو عيد الفقراء يلي زارن طفل صغير وقدم لهم ذهب وبخور ومر. عيد الميلاد هو عيد البردانين يلي زارن طفل إلهي ودفاهم بكلمته ما تخافوا أنا معكن. عيد الميلاد هو عيد الموجوعين والجوعانين والضايعين يلي زارن طفل الحب وساعدن. تعوا لعندي يا كل التعبانين وأنا بريحكن. ما تضيعوا لأني أنا الطريق والحق، أنا أطيب خبز حياة نازل من السما. عيد الميلاد عيد الاستفقاد، لما الله طلع علينا بعمة نقيل واستفقدنا. الله شق علينا بيسوع لما فكرنا حالنا منسيين، وردم الهوة بين السما والأرض ردمة بالحب. عيد الميلاد عيد الرعاة يلي فرحوا بخبرية الملائكة إنه النور صار طفل بمغارة. وأنا وإنت شو منشبه رعاة فقرة ناطرين بعتمة الحقلة. عيد الميلاد هو عيد كل قلب، كل عيلة، كل علاقة، كل رهبنة، كل رعية، كل إنسان من كل دين وعرق، لأنه هالطفل ما ولد ببيت أو بقصر أو بمستشفى، بل بهونيك مغارة بين الزبل والتبن. حتى مين ما كان يجي ويتبارك، حتى مين ما كان يجي ويقعد على القش حد مريم ويوسف ويتأمل ويتغير من مجد ملتحف تواضع، يتأمل ويتغير من عظمة سما عتبن مسقع، عظمة ملتحفة صغر لتكون قريبة من كل هم ومن كل نقص ومن كل وجع. يسوع طفل المغارة كرمال قلبك جاي، لأنه بيعرف كل الحكاية. وبهاليوم بلشت الثورة وأعلن يسوع الحب على البشرية. ولد المسيح. هللويا.